السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، أخواتي في الله، أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة يا رب. كل من يشاهد الفيديو الآن وكان مريض أو مريضة أو لك شخص عزيز على قلبك مريض، أتمنى له الشفاء بإذن الله، شفاء لا يغادر سقما. وكل الناس اللي كتطلب مني في التعليق أنني ندعي لها وكانت مريضة، أسأل الله العظيم أن يشفيكم في هذه الساعة إن شاء الله، هذه الساعة المباركة وهذه ليلة الجمعة. أسأل الله العظيم أن يشفيكم شفاء لا يغادر سقما. والله إنه يعني دعوة منبعثة من القلب، يعني الدعوة لما تكون منبعثة من القلب فبإذن الله تكون مقبولة. فسامحوني بعد تعليق لم أتوفق أنني أقرأها نظرا لوجود العديد من التعاليق على جميع الفيديوهات، فلهذا أستسمح للناس اللي قريت تعاليقهم اللي ما قريتش تعاليقهم. على العموم باش ندخلوا مباشرة في الوصفة. هذه الوصفة بإذن الله علاج. أنا حطيت لكم طبعا وصفتين يمكن أو 3 وصفات علاج للربو، لكن كاينين بعض الناس ما نفعتش معهم بعض الوصفات، وكاينين الناس لقاو نتائج كبيرة على جميع الوصفات. إذا هذه الوصفة رائعة رائعة رائعة. طبعا أنا ما غاديش لم أقوم يعني بالشكر أكثر من هذا، أنتم نخلي الناس اللي تجرب هي اللي تشكر الوصفة، هذا يكون أحسن لكي لا تقولوا لي أنني أشكر في وصفاتي واللي جلب مشاهدات وما مشاهدات. أنتم اعملوا الوصفة بإذن الله وستشكرونها في التعاليق، شاركوا التعاليق مع أحبابكم. إذا هذه الوصفة خاصة للسعال ضيق التنفس، السعال وضيق التنفس، وصفة بإذن الله خارقة. غادي ترتاحوا عليها ابتداء من اول استخدام، تحسوا بواحد الراحه خياليه وبواحد التنظيف في الصدر، ويعني هذه الاشياء ستلاحظوها، يعني ستلاحظوا الفرق من اول استخدام. بالنسبه للوصفه مكوناتها مكونه من 3 عناصر او 3 مكونات، كل مكون معروف في الفعاليه ديالو او بفعاليته الكبيره في علاج ضيق التنفس والسعال. فالكثير منا نلجأ دائما للأعشاب الطبية. لماذا؟ للتخلص من العديد من المشاكل الصحية بدل من الأدوية الكيماوية. فكون الأعشاب تحتوي على مركبات كيميائية طبيعية تساعد في علاج معظم الأمراض، فهي تحل في الكثير من الحالات مكان الأدوية الكيماوية المصنعة، أو أنها تأخذ المكانة الكبرى وأكثر من الأدوية المصنعة، فدون الخوف من وجود أي أضرار جانبية من هذه المكونات أو أي تأثير بشكل يعني مباشر أو غير مباشر على الصحة ديالنا. فمن أهم يعني المشروبات المستخدمة، طبعا هذا عبارة عن المشروبات المستخدمة لأغراض طبية، هو المشروب هذا المكون من 3 لغرض طبي اللي هو علاج ضيق التنفس. فكيحتوي هذا المشروب اللي غادي نعطيكم على مركبات كيميائية مضادة للالتهابات، مقاومة لنمو انواع الجراثيم المسببه لمعظم الامراض، ومن بين هذه الامراض اللي كتقضي عليها هي الربو او ضيق التنفس بصفه عامه والسعال، الناس اللي كتعاني من هذه الحالات. فنبدا باول مكون بسم الله، هو اليانسون. اليانسون او ما يسموه بحبه حلاوه، طبعا هو هذا الشكل ديالو. انتم الناس اللي كتغلط في حبه حلاوه واليانسون، هذا هو الشكل ديالو. غنحتاجوا اليانسون. طبعا على مر العصور الناس توارثوا تناول هذا المشروب ديال اليانسون فقط لوحده، كانوا الناس كياخذوا اليانسون في كثير من الحالات، منها علاج الام المعده، المغص، نزلات البرد، الانفلونزا، والانتفاخ، الامساك، والعديد يعني، وخصوصا على راسهم والحالات الشائعه الاستخدام لليانسون هي حالات اصابه بامراض الجهاز التنفسي بحال الربو ونوبات السعال الشديده. وغنحتاجوا لحبه البركه. طبعا الناس، انا اتكلم لكم على حبه البركه اللي هذه حبيبات الصغيره، هذه المعروفه والمشهوره عند الناس باسم حبه البركه. طبعا الحبه الثانيه اللي هي اصليا اسمها حبه البركه كيكونوا حباتها كبيره، هذيك هي اللي كيسميوها بحبه البركه، لكن الناس عطات او طلقات عليها اسم حبه البركه اللي هو السانوج بالمغربيه، هو هذا الحبيبات الصغيره. وطبعا الحبه السوداء هي نوعان، الحبه السوداء نوعان، كتحتوي على هذه اسمها حبه سوداء، وحبه البركه الكبيره كتسمى حتى هي حبه سوداء، ولكن فقط للاشاره انها راه نفس الخصائص، فقط الشكل كيتغير او كيتبدل من دوله لدوله، ممكن او من بلد لبلد كيختلف الشكل ديال حبه البركه، ولكن هذه حتى هي كتسمى حبه البركه. وكنحتاجوا كذلك النعناع. طبعا النعناع كذلك معروف في مثل هذه النوبات ومثل هذه الحالات انه معالج فعال.
بالنسبه انا عندي النعناع مجفف هكا كياخذ معايا وقت اطول وما كيتغيرش لا الطعم ديالو ولا النكهه ديالته في الشاي اللي كنستخدمه. كان فقط كناخذ كميه كبيره من النعناع وكنقوم بفرشها ونخلي عليها المروحه او المكيف شغال. صافي حتى كتنشف كنخليه 4 ايام تقريبا حتى كينشف تماما. من بعد كناخذو كنحطو. فقط هادو معلومات اضافيه للناس اللي بغات تعمل مثلا النعناع مجفف. فقط هادو من المكونات. الان تعالوا نمروا لطريقه التحضير. طريقه التحضير طبعا سهله. كنأتوا او ناتي، خلينا في اللغه العربيه من الاحسن، ناتي بكميات متساويه من اليانسون ومن حبه البركه وواحد الحفنه كبيره هكا من النعناع، تقريبا كميات متساويه تكون. بالنسبه للنعناع نقوم بتفتيته فقط باليد. اذا بسم الله ناخذ الاناء اللي يعني مثلا اخذت 100 غرام، خذوا 100 غرام من كل شيء. اخذت الا هذا طبعا النعناع هذا كتاخذوا حفنه كبيره، اخذت يعني نفس الكميه كتكون كميه متساويه فيهم كاملين، فهمتوني؟ اذا اول شيء ناتي بالنعناع. طبعا بالنسبه للنعناع فقط نفتوه هكذا، ولا عندكم يعني النعناع طبيعي ما تحتاجوش تخلطوه مع الوصفه مباشره، يعني غتخليوه وتعملوه مع تعملوه مباشره في يعني في الغلي ديال هاد المكونات، يعني مباشره تعملوه، ما غاديش تحتاجوا انكم تحتفظوا به الا عندكم طبعا نعناع طبيعي. وغادي نعملوا كميات متساويه. طبعا انا هنا سبق وان وضعت انني وضعت الكميات متساويه. بسم الله. من الحبه السوداء ومن هاك اي نوع بغيتو تحتفظوا به، يعني تكون عندكم كميه ما تبقاوش ما تحتاجوش انكم كل مره تخلطوا من جديد، فاحتفظوا بها ما كاين حتى شي اشكال، ما غاديش تخرب. فقط باش تجنبوا يعني داك السوس وداك الشيء يكون فيها، احتفظوا بها في الثلاجه. اذا فقط بهذا الشكل غادي نحاولوا انني نخلطهم. طبعا اليد نظيفه، نخلطهم غير باليد ديالي، وكنحتاج يعني يصبح عندنا الخليط بهذا الشكل فقط. ها هو بسم الله. اذا هذا باذن الله غادي ناخذوا منه، يعني كل ما نبغيو نعملوا هذه الوصفه كناخذوا واحد المعلقه كبيره. الناس اللي عندها نعناع طري كتاخذ معلقه كبيره من هذه المكونات وكتزيد هذا النعناع كتاخذوا يعني فقط هكا قليل باليد فقط. انا كنقول لكم الطريقه كما هي، القليل باليد وتحطوا مع في الماء الساخن مع هذه المكونات. انا نقول لكم الطريقه او الغلي. اذا كان نجيبوا هنا كاس هكذا، وكناخذوا بالنسبه للنعناع هنا البنات النعناع عندكم مجفف من الاحسن طحنوه هكا، تطحنوه تكونوا ضامنين انه كيتخلط مع هذه المكونات. انا ما طحنتوش فقط لضيق الوقت، فقط باش نعمل لكم الفيديو يكون سريع. اذا كنجيو كناخذوا بهذا الشكل هكذا. بسم الله. معلقه تكون كبيره عامره هكذا. والنعناع اللي عندي انني ما طحناهش مزيان، كناخذ من هذا شويه هكذا فقط باليد، فقط يعني بطريقه عاديه، يعني ما فيهاش صعوبه. بهذا الشكل فقط هكذا. وكنحتاجوا الماء المغلي هكذا، كنضيفوه فوق هذا المشروب هكذا. بالنسبه للماء المغلي، الا ما عندكمش ماء مغلي او متوفرش عندكم ماء مغلي، تقدروا انكم مثلا تغليو المكونات، تحطوها في ماء بارد وتغليوها مباشره هكذا. ولكن دائما يكون الغطاء فوق هاد الاعشاب. دائما الاعشاب هذه كتكون فيها مثل الغازات او الزيوت اللي كتكون طياره، باش ما نتفقدوهاش او ما نفقدوهاش في هاد المشروب اللي كتكون هي مهمه. فقط عملوه بهذا الشكل وغطيوه تيبرد صافي، عاد كتحيدوا ليه الغطاء. اذا هنا كتخليوه مثلا كنخليوه واحد حتى كيبرد لينا شويه، وكتطلق هذيك المكونات الفوائد ديالها في هذا الماء، ومن بعد غادي نرجع معكم باش نصفيه تقريبا 10 دقائق حتى ربع ساعه كنخليه. اذا اخواني هانتوما من بعد ما صافي كدوز واحد 10 دقائق كناخذوا هكذا صفايه وكنصفيو هذا المشروب. هانتوما كي كيتغير اللون ديالو بهذا الشكل، يعني جميع الفوائد كتخرج في هذا الماء. وهذا الكاس، بالنسبه لهذا الكاس كنقوموا بتناول هذا الكاس او شربه مرتين في اليوم، كوب واحد في الصباح وكوب واحد في المساء فقط. هذه هي الوصفه. كتعالج السعال، ضيق التنفس. فالنتيجه كتبان من اول استخدام. طبعا من اول استخدام غتحسوا بالراحه في الصدر،
فقط يعني، وغداوموا على حتى كتحسوا ان صافي كيختفي داك السعال فقط في وقت قصير جدا باذن الله. وحتى ضيق التنفس كيبدا يقل وما كيبقاش عندكم باذن الله. فقط داوموا عليه، لان ما كاينش شي حاجه كتبقى او كتعطي مفعول نهائي في اول يوم. دائما الحاجه خصنا نداوموا عليها باش تعطينا مفعول نهائي. هي كتبان النتيجه في اول يوم، ولكن باش كتبقى النتيجه نهائيه خاص المداومه، باش هكذا الدم ديالنا صافي كياخذ على هذه الوصفه، يعني كيولي مشبع بهاد العناصر ديال هاد الوصفه. اذا اخواني فقط هذه هي الوصفه. نتمنى من كل قلب انكم تجربوها، وان شاء الله تبشروني بشاره خير عليها. ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والى اللقاء فيديو قادم. دمتم في امان الله، واستودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.